بسم الله والصلاة والسلام عليك رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم خوتنا. عندنا خوتنا كيا سيراتو هذه، خونا بالقاسم جانا، مرحبا به من ولاية وهران. مرحبا بكم وناس وهران. خوتنا كاين واحد المعلومة خفيفة اللي نفيدو بها خوتنا كما راكم تشوفوا. خوتنا الحاج بالقاسم عيط لي قال لي حاب نطلع كروسي من اللور هكذا. الحاج بالقاسم ياك، يعطيك الصحة. l'essentiel خوتنا شوفوا les ressorts à boudin تاوعو الاولين اللي كانوا راكبين كيفاش دايرين. شوفوا صح، شوف هذا اللي شراهم باش يركبهم يطلع الطوموبيل تاعو منهم. ها الاولى شوف، شاف غير l'épaisseur برك تاع، شوف l'épaisseur هذه تاعو رقيقه وهذه هنا. من المشكل ورا خوتنا، شوف هذا ال ressort اللي كان راكبو حفظو ربي برك ما طارلوش. هذا ال ressort راني نصلتو وال amortisseur راكب ياك هكذا عمي بالقاسم. ها تركبو عادي كان مرولاشي. شوفوا الجهة الاخرى برك كيفاش داير. ها شوف طلعتها غا في ال pot. ها وال amortisseur ما تقولوش موش راكب. ها راكبين les amortisseurs. شوف ال ressort à boudin تاعو كيفاش يلعب. ها شوف ها ال ressort à boudin راكم تشوفوا فيه. هاني نصلتو بلا ما نصل l'amortisseur خاوتنا. تسمى خاوتنا هذه مش خدمة، حنا ماذا بينا كي نخدمو خدمة نظيفة. شوف l'essentiel واش جا دوكا واش راح نديرو له، تبعوا معنا. ها هو ال ressort à boudin تاعو القديم، ها هو وين هذا الطاسو الفوقاني ليش d'origine تاعها، ها هو تبعوا معنا. وهذه شوف، وهذه الفراش تاعو من الجهة التحتانيه، تبعوا معنا. هاو للطاسو اللي رايحين نركبوه له، ها هو باه اللي عنده كيا سيراتو كيما هكذا خاوتنا. ها هي وين، ها هي وين اللي عنده كيا سيراتو كيما هكذا يركب لها الطاسو تاع افيو. ها هو طاسو تاع ماشي طاسو تاع l'amortisseur avant d'origine تاع افيو l'arrière اللي يطلعوا بها l'arrière. ها شوفوا معنا باه كي تحب تركب تروح تشري عند pièces détachées توريه له طاسو كيفاش داير. ها يطلع مريقل ربي يبارك ان شاء الله. ها تبعوا معنا. شوف même هنايا شوف كيفاش يركب. ها شوف راكم تشوفوا فيه. شوف دوكا نركبوه ان شاء الله. ها وين طاسو من تحت même هنا في l'emplacement تاعو خاوتنا يطيح مريقل سبحان الله. ها شوفوا ها هنايا تحطو يجي مريقل هنا من الجهة التحتانيه. donc يركب ال ressort à boudin. donc نحبس الفيديو نركبوا les ressorts ان شاء الله نوري لكم كيفاش خرجت خاوتنا. هكذا هيا خاوتنا شوفوا كيف خرجت الخدمة ربي يبارك ان شاء الله. دوك نزيدو نهبطوها ونشوفوا est-ce que طلعت مليح ما طلعتش مليح. l'essentiel ها حرك دوكا. شوف ال ressort à boudin تاعو كيفاش قابض، كي تحب تجبدو ما يجبش كيما كان في الاول. قلت لك ال amortisseur راكب وخرج، تسمى كاش dos d'âne كبيرة ولا حفره كبيرة يطير لك يطير ال ressort à boudin. l'essentiel الحمد لله الحفظ والسلامة، السيد ما صرا له والو. ها هي الخدمة ربي يبارك. ها هي وين، ها دوك نشوفوا الطلعة تاعها كيفاش طلعت. نشوفوها دوك نهبطوها ونشوفوا. ها هي خاوتنا كيف خرجت الكيا ربي يبارك. ها هي وين، هاي الطلعة تاعها. ها هي وين ان شاء الله ربي يبارك. هذه هي خاوتنا، تهلاونا في رواحكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.